السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا مع شاب أصيل، يا خي هكذاك أصيل ولد حمودية. واش راك نعسان هذا وين نطو؟ فطرت ولا ما فطرتش؟ فطرت. فطرت، واش فطرت؟ حليب. حليب وواش؟ على مكان. هذا مكان، تشرب حليب برك ما تاكلش معاها خبز ولا؟ خبز. هاي bien، هاي ملاحة، نعمة نعمة. راك في ال vacances صح؟ واش توحشت القراية ولا ما توحشتش؟ كيفاه؟ توحشتها. توحشتها، واش من سنة تقرا؟ سنة ثانية، طالع الثالثة. طالع الثالثة، كذا جبت معدل الخطرة اللي فات؟ الخطرة اللي فاتت 8. 8، الله يبارك، 8 على 10. واش من مدرسة تقرا فيها؟ عدالة عمار. عدالة هادية. هاي مليحة، مالا نجيو نزوروك وقيلة. نجيو نزوروكم. واش les vacances كيما رحت للبحر لا ما رحتش؟ رحت. رحت للبحر قلنا خطرة رحت. خطرة واحدة قليلة. ما حبش يديك بويك ولا كيفاه؟ يديك. هاو حمودي ولا غيديك، على بالي بلي يديك. هاي واش تقول الناس راهم يتفرجوا فيك؟ واش تقول الناس راهم يتفرجوا فيك؟ نقول ما تباهوش. حاجة اللي تلقاها مطايشة خامجة مش مليحة ما هزوها. ما تباهوش أكثر منكم. هاي والله هذه هضرة مليحة. هاي واش نقول لك أصيل، نقول لك أنا السلام عليكم، وإن شاء الله هذه الفيديو إن شاء الله دنك لهنا، دنك لهنا الفيديو، دنك لهنا، هاي دنك لتحت ما دنكش ليا أنا. إن شاء الله الفيديو هذا كنعقبوه على العشية إن شاء الله، غدوة تفوت إن شاء الله. يا أخي هذا vlog الأول تاع الصيف تاع 2022. هيا السلام عليكم، دير bye bye. هاي صح. هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، toujours مع ال vlog تاعنا. اليوم رانا عند شمسو. شمسو خويا واش راك طيب لنا؟ حبيبي راه كاين الحميس وكاين الشوكه. شوف استنى نشوفوا الحميس قبل. هذا هو بالطاجينه. بالطاجينه، الله يبارك. وهذا هذه عربية حره. هذه عربية حره. هذه عربية حره، يمكن دوكا تعرفها باللي عربية حره. دوك ندوقو، دوك ندوقو. واحد يعرف الحاجة المليحه قدك انت. على بالي، على بالي. زدنا هذا واش هو؟ هذه ال friteuse. هذه ال friteuse. هذه الفريست، هاي. هاي الفريته، الله يبارك. شوف كيف راهي تبري يا خالي. زيد لها غير شوية ملح برك. هذا بيض. هذا بيض. هذا بيض مشرشم، فلفل، le fromage La Vache qui rit، البيض، الحالة راهي هام les plats. لا تحب تاكل يا فؤاد ندير الحديد. يا خويا ما ديرليش انا surtout مركز ما ندورش به. اسكالوب ما عندي حاجة فيه. لا ما عندي حاجة فيه والله العظيم غير ما عندي. ندير لك plat من هذوك. هذوك oui هذوك. شوفوا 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 شوفوا. ندير plat من هذوك فؤاد. شوفوا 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 الله يبارك. والله يا فؤاد. هاو les plats نحوسوا عليهم. هذا اللي منهي خير هذا. شوف grillade هذه يا خويا. هذه grillade يقولوا لها. هذه من الماكلة مكان هذه. ما تلحقش الاخرى، ما تلحقش المشوي. ما تلحقش. ما تلحقش فؤاد. ما تلحقش والله ما تلحق. هذه خير هذه. هذه grillade هذه. شوف اللحم كيفاه. Viande de veau هذه. Viande de veau. هذيك وشنو هذاك انا حاب نفهم هذاك الاصفر. هذه حلوة، هذه حاجة حلوة هذه. والله حاجة حلوة. ومن هنا هذيك البطاطا هذه. هذيك هي بطاطا هذه. وهذه. هذه بطاطا. هذه ثاني بطاطا. ها. هذه entrecôte هذه. Entrecôte. Entrecôte بال حتى المعدوس ايوا كل شيء هي دوما les plats. هذه باينة، هاي باينة، هذاك باينة شكون ما يعرفلهاش. لا يا دوكا شوف حنا عطينا دوكا عطينا الاخرى détail شوفها. دوكا هي هذه هذا plat تاعي. دوكا نشوفوا راح ناكل اخويا جماعة ونشوفوا طرا مليح ولا ماشي مليح يا اخي تاعنا تاع حبيبنا. وكما راكم تشوفوها préparé، كلشي préparé، كل simple، كلش حاجة في بلاصتها. واك داير حمص، كان كاسكروت حمص. نعطيك فؤاد. لا لا ما نعطيكيليش انا كاسكروت حمص. فؤاد راك عدت ما تشتيش تاكل. ماشي خلاص كبرنا، عندنا ناكلوا غير حاجة خفيفة برك. هذا ما كان غير حاجة خفيفة برك والله. يا خويا مرحبا بك. بصحتك يا بنتي، بصحتك. هيا السلام عليكم. انا دوك راح نتغداو عند شمسو خويا. شوفوا الحميس، البطاطا، والشوكه، الشوكة عربية بالبصله. ولكن منا انا واش نقول لكم؟ نقولوا حنا بسم الله وقعدوا معايا وتشوفوا. نحيو النواظر parce que انا ما نحبش ناكل بالنواظر، نحب ناكل هكذاك. والحميس وهذاك منا لازم له بطاطا، لازم له شوية ملح كما راكم تشوفوا، ديروا شوية ملح. ورانا نبداو نشوفوا طرا. بسم الله. هذه الشكشوكه هذه الصغيرة هذه. حنا les Algériens ناكلو كيما راه. والله je نقول لكم top. دوك نشوفوا الحميز. الحميز اهلا. هذه طفله جات زورنا بنتك هذه. هذه يمها. هذه تخدم لنا زقاتي من وجهي الشخشوخه. تخدميني الشخشوخه. تخدميني الشخشوخه. شوف تراني نبدا مليح. ها bien. تخدميني الشخشوخه. قول ان شاء الله. واش تقول للناس ما يتفرجوا فيك؟ ها وراهم قول لهم واش راكم خير لاباس. واسمك؟ ها؟ قولي سجود. سجود، واسمها سجود. هاي حجم شوية، تاكلي بطاطا شوية. ها كولي هاي، هذه بطاطا مليحة هذه، مليحة. ها مليحة بنينه. هيا كولي معايا وخلاص. يا اخي ورا المشكل. يا اخي. هذا سجود جات تاكل معايا، الله يبارك. حنا ما نقولوش لا لا، واش هو الحميصه وحار عليها. تشوكه مليحة. وا تشوكه هايلة. تشوكه كيما نقولوا والله مليحة. زيدو شوية ملح. والله ما ناكلوها، ما نحبش انا والله جات والله ما ندير فيه. والله بطاطا طيبة تاني فور. مليحة بطاطا بزاف ولا شوية؟ بزاف. ما نديك معايا. تروحي معاه. تروحي معايا. تروحي معايا نصورو نديرو فيديوهات يا اخي. وسمني انا، قول علي فؤاد. قول عيطي ما سمعناكش. فؤاد. وسمني انا. فؤاد. اي والله. كولي بطاطا، كولي ولا سمع. راك في تونس. هذه الماكلة كانوا ما يسمعوش بها تاع تونس هو جابها لهم. يا ما خدمنا الشاباتي، خدمنا الملاوي، عندهم البلابي، عندهم كفتاجي. كفتاجي هنا يديروا بالريه، هو الكفتاجي ما يجيش بالريه، يجي بال واسمو الكبده تاع الدجاج، الرقبة تاع الدجاج، والرقبة ما يديروش رقبة complète ولا يقصوها على ثلاثة، الرقبة كي تنهض par exemple يقصوها على ثلاثة، يقصوها على ثلاثة، يديروا صوص هكذاك ويطيبوا معاها. هذا هو الكفتاجي. حاجة اخرى الكفتاجي فيها البطاطا، فيها اسمو الكابويه، فيها الفلفل حلو، فيها فلفل حار، فيها حبه طماطم. ما فيهش les épices هذوك، هذو يقلوهم كل في المقله. كابويه تتقلى، البطاطا تتقلى، فلفل يتقلى، طماطم يتقلى، فلفل حار وحلو، ومن بعد يحلوا الخبز. يحلوا الخبز، يديروا هذاك كامل داخل، يديروا بطاطا هي الاخرى، بطاطا فريت هي الاخرى. ومن بعد بيض كي يطيبوا البيض، يطيبوا البيض نص طياب، ما يطيبوش البيض complet، يطيبوا نص طياب ويديروا فوق الكاسكروت هذاك وياكلوا. هذاك كفتاجي normal. وكفتاجي مقصوص يحكموا يديروا في طبسي تاع حديد هذاك ويحكموا جوج نواس ويقصوا فيه كامل كلشي. البيض برك اللي ما البيض يولي يطيب بالاخر، يديروا فوق الكاسكروت ويتاكلوا في الكاسكروت هذاك كفتاجي. الشاباتي باين، la pâte تاع فرينه موسكي تاع la pâte تاع البيتزا، وشوية يطيبوها زي اخر، يطيبوها في la plaque ويبريباري ويديروا بيضة فروماج وبصله. هذا ما يديروا. هنا تاعنا راهم يخلطوا، هنا في الجزائر راهم يخلطوا. والشاباتي ما يجيش فيه، يجي في البيض، يجي فيه بصله وفيها في حبه فروماج، حبه فروماج والبصله يطيب مع البيض، يحلوا البيض في la plaque ويطيبوا الخبز في la plaque، لازم يطيبوه في la plaque، ماشي يطيبوه في القطايب كيما تاعنا يطيبوا 30 باك 30 خبزه ويحطوه يبس، ما يتسماش شاباتي. الملاوي c'est autre chose، الملاوي تخدم بالسميد، السميد رطب، يتخدم كيما تاع المحاجب تاعنا، وشوية يكسلوه، يكسلوه يديروا carré، يطبوا على اربعة، يعاودوا يكسلوه، يطبوا على اربعة، يخليوه يعاودوا يكسلوه ويديروا فيه كاسكو، يديروا فيه كيما نقولوا حنا الهريسه هي الاولى، فروماج، يديروا اللي حاب يديروا لداخل ويلوثوه ويعطيه ياكل. هذا هو كيما نقولوا على ماكله تونسية، هذه ماكله تونسية. البلابي راهي حاجة اخرى. البلابي حمص، هي مرقه حمص وفيها الحرارة بزاف، فيها زيت زيتون، فيها بزاف حوايج كيما راكم تشوفوا. ماهيش حابسه في البريد، غير تاكل البريد يعطيك الصحة بنتي. كلي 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 كلي، هاي تاكل بالبريد، هاي عجب البريد. لازم ناكل مع سيما تكملي البريد وكل اخويا. ناحية البريد ما عجبك البريد. هاك خليها خليها. نس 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 نس. عشان تفهم الحسن. لا البريد. كيما تشوفوا يا خويا الطفلة هذه جات توالي وجات تاكل. المونتاج راك تخدمو في هذيك عندي تصاور حاب ندير المونتاج. كيفو معاك. وكيما راكم تشوفوا عند شمسو ما يخصنا والو، ولا عند شمسو ما يخصنا والو والو. ولا داير طريق كيف يسموها طريق اللي نسيتها انا مرة، طريق سورد. طريق سورد. طريق سورد بصح على deuxième voie، les double voies. جيت supérette حمادة. توا supérette حمادة. هاي توا supérette حمادة. تاكلي بالبطاطا، مليحة البطاطا تاع شمس هو. إيه مليحة، كون ساعة ساعة قولي له اعطيني شوية بطاطا، ياخي. يا سيدي. ما عندي ما نقول لكم، ما نقدرش ناكل منها ومنها، مي هي حاكمة الطبلة، نخليها. لا. نعرف انا نحب ندير الطوار، ولا نحب الطوار. ناكل لكم زمان مرة. هذه ماكلة يعني vraie vraie ماكلة algérienne. حنا les Algériens نحبو نغطسو. انا راني ناكل بالحميس. وحار ما عندي ما نقول لكم، ما تساقوش لي ريسه. الله يبارك لك في البطاطا. لا تاكل دوك تخرج تغدات هذه. حنا في la région تاعنا نقولوا حنا الفطور كيما في الجزائر يقولوا الفطور هو الغدا تاع 12، حنا نتغداو هما يقولوا نفطر. والجزائر كما تعرفوها، الجزائر عندها تقاليد، كل بلاد والتقاليد تاعها، كل بلاد وماكلتها. دوك روح العنابه تلقاو ماكله تونسية فما شاباتي، تلقى صح شاباتي مش كيما تاع سليف ولا تاع البرج ولا تاع راس الواد، ماشي كيف، تلقاو شاباتي بريك. عليكم السلام. لا بطاطا كولي كولي. وليد راه شمسو راه قال لكم، هذا message نعطيه لكم، راه قال لكم بلي انا خدمت الشوا، حبست الشوا ديال الشحمه غالية، الشحمه لحقت 70,000 ولا يمدو فيها بالمعرفة، يعني الشحمه ب 70,000 يشري سكارة ب 60,000 ب 70,000 ويشري شحمه ب 70,000. يعني vraiment كارثة على بالكم، كارثة والله كارثة. صباح 5 الصبح. عاطيهم 5، عاطيهم 70 وخش 70. 70. يرحم والديك. هذا يسووا فيها. 50. 94. 94. 90. انا كملنا. انا كملت. وكما تشوفوا مش بلاصة بلاستيك ولا. احنا الحمد لله شبعنا. انا قال وحده كاين شوية ريح. هاي كملت البطاطا. ما خلاتكش تتغدى. ما خلاتكش تتغدى. وغديت انا الحمد لله. والله غديت. غديت الحمد لله. Bon نكملوا la vidéo هادي راهي مازالت ما خلصتش. كل عام شمسو في restaurant حكينا لكم شوية شاباتي، حكينا لكم شوية الزاوي، حكينا على شمسو ولا معنا او préparé كما تسمعوا لي الانتباه. الحمد لله شبعت، قالت ما شبعتش ولا شبعت الحمد لله. والطفله معنا واش راكي بخير خير خير. شبعتي ما شبعتيش؟ شبعت. شبعت عادي مسحوا فمك. لا نمسحوا الكيديس دير الزيت ياك هاتي الزفره. يا سيدي donc قولوا bye bye، ديري bye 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 bye.